वबरकातुहू। कैसे हैं आप? ठीक है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم यहाँ से पढ़े हैं हाँ, यहाँ से इज। إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا وجوه عذاب وذوقوا وجوههم وذوقوا عذاب وجوههم शर्मा وذوقوا سبارهم नहीं, ये वाला सही करे ना, ये मैं सही करवा रहा हूँ। وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي قوي. شديد قوي شديد العقاب ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا على فرعون وكل كانوا ظالمين إن شر الدواب إن شر الدواب أشد الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون आगे। فإما تثقفنهم في الحرب تثقفنهم تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين لا يحب الخائنين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون आगे। وأعدوا لهم ما استطعتم من
ومن رباط الخيل خيل ترهبون به عدو الله الله عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل في سبيل في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك هو بنصر الذي أيدك هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. دي وألف بين قلوبهم ولو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. पढ़ें यहाँ से. يا أيها النبي حرض حرض المؤمنين حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا مئتين وإن يكن منكم 100 يغلبوا على 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله
والله مع الصابرين. जी. الآن خفف الله عنكم وعلم. وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم مئة صابرة صابرة. صابرة يغلبوا مئتين وإن يكن منكم ألف يغلبوا ألفين بإذن الله والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. पढ़िए. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يسخن في الأرض تريدون أراد الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. لولا كتاب من الله سبك لمس سبق. سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. واتقوا فكلوا. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يري पढ़ें आगे. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم في أيديكم من الأسرى إن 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 يعلم الله في قلوبكم غيرا يؤتكم غير غيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. पढ़ें. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. पढ़ें। إن الله إن آمن الذين إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا آووا ونصروا آووا ونصروا أولئك أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. काफी यहाँ तक। सब मैं पढ़ता हूँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا ألفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم
والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق. والله بما تعملون بصير. जी यحया। Sorry, जी। I think it's enough for today. I think it's enough for today. Mhm, Do you really want to go? mhm, Are you sure? mhm. Will you open your camera? इतना जल्दी नहीं है जी। क्या कह रही तो मम्मा? कुछ भी नहीं कह रही है। क्या मतलब है कुछ भी नहीं? सारा दिन तुम बाहर गली में खेलो, फिर गेम खेलो। मैं गेम नहीं खेलूंगा, हाथ से ले लेना। ये भी तुमने गेम नहीं खेली एक घंटा बैठ के? सूरतुल जी नास लेकिन से हाँ। स्टार्ट करें। कुछ सूरतें सुना दें फिर चले जाएं, ठीक है? सूरतुल नास। यहया। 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 हेलो। यहया।